السلام عليكم خوتي عاوتاني نوتخ فوا دون اون اوتر فيديو في القناه ديالنا بي واي سكسيس. المره اللي فايته هضرنا على واحد لا بلاتفورم جديده على حساب كيفاش تلقى ان كونطرا في كندا في لو كيبيك سبيسيالمون. دابا غادي نهضروا على اون اوتر بلاتفورم اللي كدير لا ميم شوز، ماشي لا ميم شوز مي كيفاش تلقى فريمون ان كونطرا طرافاي من البلاد ديالك، كيفاش تلقى عقد عمل من البلاد ديالك، سواء كنتي في المغرب، في فرنسا، في الجزائر، في تونس، يعني دي مانيير تري فاسيل. يعني انا غادي نعطيكم سي با تري فاسيل مي سي انا نعطيكم لا تكنيك تاكتيكمون فيزيكمون، فهمتي؟ المهم نعطيكم لا تكنيك اللي غادي تخول لكم انكم تلقاو كونطرا رابيدمون في الدومين ديالكم في المغرب. بلاتفورم تو سويت في لو بي سي. مي قبل ما نمشيو نشوفوها خوتي انا بغيت نقول لكم بلي كوم لوطر فوا الا كتبغيو الخير لراسكم بغيو الخير للناس قبل منكم، دونك غادي نحثكم انكم تبارطاجيو او ماكس لا فيديو. ولا كان كيعجبكم لو كونتوني اللي كندير كيف ديما كنقول لكم ما تخرجش من لا فيديو قبل ما دير ابوني. و اوترومون دي انا غنشرح لكم بلي هاد لا فيديو ما مختصاش هي غير في ليميغراسيون، ما غاديش نهضر غير على ليميغراسيون، غادي نهضر على كوتشين بيرسونيل، ديفلوبمون بيرسونيل، كيفيه ربح المال من الانترنت. انا حاليا مومبر بريميوم في لا بلو غروند ولا ميور بلاتفورم او موند ديال كيفيه ربح من المال من الانترنت. يعني غادي يكونوا حوايج لي غراتويتمون يستافدوا الناس بزاف. خلي من داكشي ديال لي فيديو ديال داكشي كيعطيك غير العنوان يعني اون ديتاي. دونك الا عجبتكم القناه وحبيتوا انكم تستمروا معنا وتشوفوا الكونتوني اشاك فوا اللي كندير، ديروا ابوني لايك وما تنساوش بارطاجيو. داكوغ، يلا نمشيو نشوفوا اخوتي تو سويت دابا لا فيديو. بون خوتي خواتاتي السلام مره اخرى. دونك غادي نشوفوا كيف ما قلت لكم اليوم لا بلاتفورم ديال ديستيناسيون كندا. نشرح لكم دابا رابيدمون شنو هي هاد لا بلاتفورم ديال كندا. قبل ما نشرحها غندخلوا للسيت ويب ديالي باسكو كتبت على ان ارتيكل اللي من بعد ما فهمش شي حاجه من هادشي اللي غنقول في لا فيديو يقدر يمشي. دونك نقدروا نديروا توب واي سيت ديالي. توب واي راه كنخلي لكم ديما في الديسكريبسيون تحت. توب واي كندا ايميغريشن. ندخلوا دونك ديريكتومون للسيت. فوالا غنمشيو ديريكتومون البلوغ. اي فوالا اول ارتيكل غتلقاو لينا هو الاخر كتمشيو دابا. دونك هو هذا هو الارتيكل. الا شفتوا راه كيهضر على كلشي لي زانفورماسيون نيسيسير وتقدر من هنا تدخل لو سيت نيت. هذاك لو سيت اللي قلت لكم دابا هو ستان سيت ديال الغوفرنمون. اشنو كيديروا هاد ديستيناسيون كندا؟ هادو بحال قلتي بمثابه قنطره ان بون بين لو كندا والاكستيريور وسورتو الناس الفرانكوفون لي بيي فرانكوفون. يعني كيمشيو كيديروا عمليه تنقيب اون بروسبكسيون ديال الناس طالونتيو سبورتيف dans tous les domaines, travailleurs qualifiés, des étudiants, chercheurs, اي حاجه, des porteurs d'affaires. donc كيصيفطوا الناس ديالهم لا ديال ليميغراسيون ديال الديفلوبمون ايكونوميك والامبلويابيليتي. كيصيفطوا الناس ديالهم كاملين كيمشيو كل مره كيديروا اون سيسيون دانفورماسيون في دوله بريسيز. كيجيو للمغرب سوفون تيجيو للمغرب. المهم فهادشي هو انه ما كيجيش غير الغوفرنمون ديال كندا مي دي فوا كيجيو دو طونز ا اوتر كيجيو الناس ديال لا بروفانس. وهذوك الناس ديال البروفانس سي عاوتاني سي بلوز امبورطون. الناس اللي كتلاقى مع des travail des ناس des gens اللي عندهم une relation directe مع des employeurs. دونك نمشيو تو سويت وندخلوا لا بلاتفورم. المهم انا كنقول لكم انا غتقدروا تشوفوا هنايا كلشي لي ديفيرونت شوز اللي كيطرا وكيفاش انك تونغيسترا وكيفاش وشنو غتستافدي الا مشيتي حضرتي اون سيسيون دانفورماسيون. كاينين دي سيسيون دانفورماسيون اللي كتمشي تحضر لهم، كاين دي سيسيون دانفورماسيون اللي كتقيد فيهم وكدوزهم اون لين كوم ويبينير. فهمتي؟ كتدخل كتقيد في ويبينير وكتسنى لا دات بريسيز وكتيليشارجي واحد لابليكاسيون كيعطيوها لك هما بيان افون في التليفون ديالك. تقدر تتفرج في التليفون ولا في بيسي وكتفرج في الويبينير. شنو كتربح ملي كتفرج كاع في الويبينير؟ كتربح ان سميتك كتسجل في داك بانك راك انت توي انتريسي بلو كندا. وهذا
في حد ذاته سي كيلكو شوز بوزيتيف. مثلا نعطيكم باغ اكزومبل، كاين واحد لا بروفانس اللي هي نيو برانسفيك. هاد لا بروفانس كاينه في الاتلانتيك، هادي بوحدها دايره ان بروغرام. الا حضرتي ليها السيسيون دانفورماسيون ديال عندك الحق تابليكي ديريكتومون ليميغراسيون، تابليكي باش تمشي اوطون كيميغرون لهذيك لا بروفانس. il suffit باش تحضر، غير تحضر ديك لا سيسيون دانفورماسيون. فهمتوني دابا؟ voyez ce que je veux dire. donc c'est très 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 important. الناس ما تيهضروش عليها بزاف. انا كنت هضرت عليها داك العام في واحد لا فيديو، غير درت شي حاجه خفيفه، مي دابا تعمقت فيها، كتبت ان ارتيكل كيفاش الناس. وفي الاخر غنهضر عليكم على كيفاش انا هاد لا بلاتفورم معاوناتني باش لقيت ان كونطرا دو ترافاي فريمون ريال تو سول، بلا ان انترميديير ني كونسلتون ني ريان دو تو. دونك فوالا، غادي نمشيو دابا ديريكتومون نكليكي. الا جيتو لهنا راه غتكليكي بحال دابا مخلي لو ليان على سيسيون دانفورماسيون، غتدخل انا نكليكي على لا سميتو لا باج، كتدخل ديريكتومون لو سيت. ها هو هذا لو سيت. انا نمشي للاكوي باش نشوف نوريكم كاع شنو غتلقى في لاكوي. لو سيت هو هذا كندا انترناشونال، كندا انترناسيونال .gc.ca فرانس، يعني سكي في سي تيبيكمون فرانكوفون. فهمتيني؟ دونك هنا كتقدر تعرف بعدا اول حاجه الا بغيتي غير تاخذ دي زانفورماسيون على لو كندا، بزاف ديال لي زانفورماسيون كاينين. فهمتي؟ هنا كاين جوجل الا بغيتي تكونيكتا معاهم جوجل، كاين تويتر، ميساج دو لومباسادريس، هذه هي فرنسا، لومباسادريس ديال فرنسا. و كونساي افيرتيسمون، بغيتي تشوف دي كونساي و لي زافيرتيسمون اللي ما خصكش دير، باسبور، سيسيون دانفورماسيون. هذه اللي كتهمنا دابا حنايا، سيسيون دانفورماسيون، اونتري اكسبريس، بغيتي شي معلومات على لونتري اكسبريس. هنا عاوتاني ريلاسيون كوميرسيال كندا فرانس، ريلاسيون سيانتيفيك، ريلاسيون يونيفرسيتير. هو سي فرانكوفون، مي سي ان سيت ديستيني لا فرانس، مي mais aussi toute la francophonie, يعني la Belgique, le Maroc, l'Algérie et la Tunisie. Voilà, نمشيو للسيسيون دانفورماسيون اللي هي كتهمنا. سي سامبل. قبل ما نعاود لكم ليستوار ديالي، فوالا كتجي مثلا هنا كاين عندك لو ميركودي 8 جانفي 2020 à 10h30 كاين سيسيون دانفورماسيون في باري. حنا الناس اللي في باري والمغاربه اللي كاين في باري يقدروا يتقيوا. كاينه هذه سيسيون دانفورماسيون ليميغراسيون او كندا اون لين. فهمتي؟ كاينه الصالون بو هادو باري نمشي ديالنا حنا عاوتاني ويبينار سور كومون دوموندي. هادي سي الي تري امبورطون، كنصح الناس يمشيو يشوفوها. ويبينار سور كومون دوموندي ان بيرمي دو ترافاي تمبورير او كندا، كيفاش انك دوموندي ان بيرمي دو ترافاي. الناس ديال ليميغراسيون غادي يديروا لك واحد الويبينار اللي غيفهموك كيفاش انك تلقى ان بيرمي دو ترافاي في لو كندا. دونك salon du travail et de la mobilité professionnelle. هذا الصالون غادي يكون في باري، غيدار الناس اللي عندهم فيزا فرنسا يقدروا يمشيو لهنا الصالون دو ترافاي، يعني غتمشي غتلقى مع لي زومبلويور ديريكت ديال كندا اللي عنده ان فيزا ديال فرنسا، يمشي لتما. واختي فيزا توريست ولا شي حاجه شنغن في السبليون ولا الطالين، يمشي لفرنسا يشوف، علاش لا. سيسيون دانفورماسيون سور ليميغراسيون كندا اكادير، هذه مدينتي. دونك سيسيون دابا غتكون في لو سامدي 25 جانفي 2020 à 9h. ويب كونفيرونس عاوتاني ديال اتيديون اللي بغيتي تجي تقرا. هادي كنصح واحد الاخ ديالي، ماشي اخ ديالي مي صديق ديالي، راه غيعرفني هو دابا الا شاف الفيديو يمشي يشوفها. سيسيون دانفورماسيون سور ليميغراسيون او كندا باغي عاوتاني. ندخلوا حنا لهادي ديال اكادير. ماشي وقبل ما ندخلوا لهادي ديال اكادير، لا شوز لا بلوز امبورطونط هو انه هاد لا بلاتفورم خاصك تبقى تزورها شاك 2 سيمين، شاك سيمين سي سني شاك سيمين، يعني كل مينيموم اون سيمين. ملي كتقيد ديجا كيبداو يجيوك، ملي كتدخل لواحد سيسيون دانفورماسيون كيبداو يجيوك لي زيميل ديما ديال نيوز ديال لي زانفورماسيون. مي نونبيش قبل ما يجيوك انت لي زيميل خاصك تبقى تدخل ديما تشوف، دخل شوف، حيت اشاك فوا كيتزادوا لي سيسيون دانفورماسيون. لو بلوز امبورطون ان هذوك لي سيسيون دانفورماسيون اللي هما مهمين ديال لي بروفانس، ملي كتجي شي بروفانس مثلا لونتاريو بوحدها ولا الكيبيك بوحدو ولا نيو برانسفيك ولا لاكاديك ولا لاتلانتيك ولا اي حاجه جات، الناس كتكون كتهافت وكيكونوا دي بلاص ليميتي، يعني انت خاصك تكون ديما من السباقين. دونك الا مشيتي هكا، هادو باغمي علاش قلت لكم قبيله دون مانيير تري فاسيل وماشي فاسيل. هذا هو هذه الصعوبه هو انك خاصك تاخذ واحد شويه من الوقت ديالك وكل سيمانه سير دخل تشيك. هذه هي الصعوبه، يعني ما كاينش شي صعوبه كثيره.
سي سامبل، سي تقيد فيه وكل سيمانه تبقى تمشي تدخل تشوف لي سيسيون دانفورماسيون جداد، ونوباش بان شي ويبينار تفرج فيها اشاك فوا وانت كتفهم شويه على ليميغراسيون على كندا ولو طرافاي في كندا وبزاف د الحوايج. دونك نمشيو ندخلو دابا ديال اكادير. دونك كتجي لهنا كيعطيوك دي زانفورماسيون على السيسيون كيفاش غدار لي بارتيسيبون. لي بلاص سون ليميتي اللي قلنا خوتي ا 250 بارتيسيبون. شتيها 250 بارتيسيبون لا يهضروا يعني الناس اللي كيتقيدوا دابا. نشوف دابا واش عندي بوسيبيليتي وي بور فوز انسكري بور لانستون باسكو ما هي كاينه حتى لو 20 جونفي. شوف راه حتى لو 20 جونفي، ولكن الا قلت لكم من هنا للديبي ديال جونفي ما تقدر ما تلقاش البلاصه باسكو الناس كيتقيدوا شاك جون، فهمتي. دونك نمشي نكليكي على كليكي ايسي، سي سامبل. كيعطيك هذا الفورمولير، كتكتب سميتك كنيتك الكود بوستال المدينه هذا ولادريس ايميل، هذا هو لو بلوز امبورطون ما تغلطش فيه. كتكليكي على لادريس ايميل اوتوماتيكمون تيصيفطوا لك ايميل ديال الكونفوكاسيون لان راه جاتك الكونفوكاسيون لو جور تال تقدر تجي تحضر. سي سام عندك غير هادشي. بعض الخطرات كيطلبوا لك دي زانفورماسيون سوبليمونتير على السي في ديالك وداكشي ملي كيكونوا بحال هكا لونطاريو جايه لي بروفانس كيطلبوا لك السي في كتعمر دوطخ انفورماسيون على سميتو باش كيبغيو يفلتريو ما يجيهمش حيت هما اصلا مسيبلين واحد المجموعه واحد لا كاتيجوري ديال الناس باش ما يجيهمش نيمبورط كي كيصيفطوا لك ان فورمولير باش كيسيليكسيونيو هو من هذوك الناس اللي كيتقيدوا كيسيليكسيوني. ودي فوا عاوتاني واحد لا تكنيك اخرى دي فوا واخا تبان لك عمرات البلاصه كتكون حتى شي سيسيون دانفورماسيون مهمه كتبان لك عمرها كتدخل كتلقى بانها عمرات ما تقولش بانها عمرها تبقى هذوك الايامات تبقى تفيريفي كل نهار حيت كاينين الناس اللي كيغونونسيو ما كيجيوش كيحيدوا كيانوليو كيديروا لانولاسيون وكتحل عاوتاني كيتحل شي سبوت. ملي كيتحل سبوت خاصك تكون انت كيطق كتصيفط باش تشد لك سبوت. دونك هذا كل ما كاين على انا نعاود لكم دابا ليستوار ديالي انا جيت تقيت اخوتي غنمشي لكم دابا الايميل ديالي باش تشوفوا كلشي ما نكذب عليكم حتى شي حاجه غتشوفوا كلشي بعينيكم باش ما تقولوش هادشي فيه شي حاجه ولا راه داوي ولا هذا صحيح المفيد فهمتي ما كاينش تخرشيش شي حاجه في الايميل ديالك ديستينار ياك هاي انفيتاسيون. هذه هي لا سيسيون دانفورماسيون اللي لقيت فيها الكونطرا. دونك كانت ديستيناسيون اكادي هما لي بروفانس ديال لاتلانتيك هما تقريبا شي 5 لي بروفانس كاينين في لاتلانتيك ديال في الكوتي اتلانتيك ديال كندا كيسميهم اكادي كلهم فيهم نيو برانزفيك نيو فاونلاند لابرادور فيهم برينس ادوارد إيل دو برينس ادوارد فيهم نوفا سكوتشيا. دونك هادو هما اون كيلكو سورت لي سميتو لي بروفانس اللي فيهم سون دي بيتيت بروفانس مي مزيانين جاو حضروا كلهم كل بروفانس جا منها وفد جا فيه كيهضروا على لي زيتود هضروا على لومبلويابيليتي هضروا على بليزيور شوز. دونك انا مشيت حضرت لهاد لا سيسيون دانفورماسيون تقيت فيها دي بارمي لي سيسيون دانفورماسيون اللي عطاونا بلوس دانفورماسيون وكيقول لك امبريمي هاد الايميل باش تجيبو معاك تدخل دي فوا تقدر ما تامبريميش توريه عليهم في التليفون ما توصلت معاه. دونك مشيت حضرت لها في مراكش انا بحكم خديت واحد التجربه شويه في دوك لي سيسيون دانفورماسيون بقيت كنتسنى فيهم كيدوزو اون فوا دازو الناس ديال لومبلويابيليتي هذوك الناس ديال الخدمه كانوا كل ديال الخدمه ماشي كل بروفانس داز بوحدها دوك ديال الخدمه بحال نابو عليهم كاملين. دونك مني نابو عليهم كاملين شنو درت انا قبل ما يحيط الناس بزاف لا صال فريمون كانت عامره. دونك هما شنو كيديروا راه لا قريتو في الارتيكل ديالي غتلقاو هاد الديتاي ملي كتسالي لا كونفيرونس كاملها ملي كيتسالي لا بريزونطاسيون كيديروا دي ستوند في الباك في اللور هذوك لي ستوند كيمشيو كيجلسوا فيهم كلهم كل بروفانس جالسه بوحدها ولومبلويابيليتي كاع دوك الناس اللي دازوا كيجلسوا عندك الحق انك تمشي تجلس معاهم وتهضر معاهم تيتا تيت كتشوفهم تيتا تيت وتهضر معاهم وتقدر تعطيهم السي في ديالك. ديكو انا مع هذوك الناس ديال لومبلويابيليتي خرجوا نعطيكم التكنيك عاوتاني ولكن كيبان لي واقع لا بروشين سيسيون دافورماسيون كلشي غيدير هاد التكنيك وغيخويو لاصال. المهم ما علينا انا نقولها ولي عليها. دونك خرجت انا مع خرجوا هذوك ديال لومبلويابيليتي انا تبعتهم
هما مشاو للبلاصه ديال الستوند ديالهم كيقادوا فيه باش يوجدوا لا سميتو باش يسالي. دونك انا كنت من الاولين، حيت ملي كتسالي صافي با دير بلي ما غتشوفهمش، غير كتشد صف طويل وخصك تبقى تسنى وكيكونوا هما عياو بالهضره مع عباد الله. دونك انت تكون من الاول شويه ديال الانتيليجونس وصافي. دونك مشيت وقفت عليهم، كانت اون في وان اون، ما هضرش معاهم فوالا، قال لي ليكسبيريونس ديالك. انا طق سمعت شي واحد كيهضر على الفاست فود، واحد مع واحد البنت جات وكتهضر معاهم على الفاست فود. انا كان عندي انا كان عندي واحد لو سناك، انا سيتي با مون ميتي في المغرب، مي كان عندي واحد لو سناك فهمتي. انا كنت بورتور دافير، مره كندير شي افير، كان عندي ان سناك. دونك اوتوماتيكمون قلت لي ملي بدينا كنهضروا قلت ليه فوالا الاكسبيريونس ديالي اش كاين كندير. هو يقول لي بلي راه غناخذ الايميل ديالك وداكشي، وانا نقول لي راه او ميم طون راه كان عندي انا واحد فاست فود ديالي وهذا. ويلي تي امبرسيوني ملي شاف قلت لي راه كان عندي فاست فود ديالي وهذا. هو يقول لي واخا عطيني سميتو الايميل ديالك، قال لي راه عندي هنا، كتب واحد لو نون ديال ديك لا سوسيتي، انا ما عرفتش شنو هو داك لو نون، وعطاني الايميل ديالو وقال لي ما توصل للدار صيفط لي الايميل في السي في ديالك في ايميل باغ ايميل. صيفط لي لو سي في ديالي باغ مع وصلت سميتو صيفط لي السي في ديالي 3 جور ولا 4 جور بحال هكا جاوبني قال لي راه فوالا دارني اون ليزون مع داك السيد اللي خدام في ديك لا سوسيتي في ديك لا كومباني. دونك صيفط لي هذاك السيد تا واحد الايميل قال لي فوي مو ترانسميتر فوتر سي في ا جور. صيفط لي السي في ا جور تا هو. جلست عاوتاني واحد سيمانه وقيله فحال هكاك، جاني ان ايميل ديال لونتروتيان، جاني ليميل ديال لونتروتيان باغ سكايب. دوزت لونتروتيان باغ سكايب، السيد باقي في لونتروتيان بدا كيهضر معايا قال لي ملي غتجي غدير صافي. انا قلت واش هادشي غير ضحك باش مع تيلمون كيهضر بنادم كيقول لك لي كونطرا ديال كندا صعاب، هذا الفلوس وهذا داكشي ما كاين منه والو. انا كنعطيكم بان داكشي كله ما كاين منه والو. دونك سميتو دوزت لونتروتيان قال لي راه غادي تجيك الكونطرا ديسي اون سيمين. افكتيمون مع 2 سيمين افكتيمون دازت ديك المده بالضبط جاتني الكونطرا. والكونطرا انا غنجبدها لكم دابا خوتي نديرها نيت كايف سي. سمحوا لي على هاد الروطار اللي كندير اف ان اي اوفر ليتر. هاي راه بارطاجيت واحد الفيديو فيها هاد لا سوسيتي هادي راه كيروق عندهم بلوس كو 250 ريستورون. الناس اللي كاينين في الدومين ديال الريستوراسيون انا ما خدمتش معاهم، ما مشيتش لعندهم فينالمون، واخا صيفطوا لي الكونطرا دفعت ليهم وكل شيء وخرج لي السي اس كيو، ولكن ما مشيتش لعندهم باسكو كنت وصلت لكندا بيان افون. دونك ها الكونطرا، ها السميه ديالي شيخ بورحيم انتم ها هو الكونطرا اللي سينيي كلشي. un poste de superviseur, chef d'équipe. Ça me fait ça me fait grand plaisir au nom de KFC FMI Atlantique Inc. de vous offrir le poste de chef d'équipe. Les termes et conditions de cet accord sont les suivants. عطاتهم لي تيرم بلا ما نكثر عليكم. الارتيكل راه داير فيه هاد لا فوتو، تقدر تقراها. هاد لا فوتو دايرها في تحت غتلقاها في الارتيكل نيت تشوف الارتيكل. دونك كيف ما قلت لكم اخوتي انا عاوتاني كنعاود بروفي الناس اللي كيقولوا لك باغ كومونتير بلي هادشي راه ما كاينش، لا راه هكا داكشي فيه الفلوس وكذا وكذا. انا اون اوتر بروف هادي نقول لكم اخوتي بانه اللي عجبو الكونتوني وعجباتو لا فيديو سيل فو بلاي يبارطاجي ويلايكي ويابوني او ماكس اللي كيبغي الخير للناس. بارطاجي ما عرفتش لا ما صدقاتش واش ما نكونوش حنا منحاصرين، لا ما صدقاتش لينا تصدق الناس اخرين. المهم احنا غادي نبارطاجيو لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون اللي كنعرفوا على لي تويو كيف كومون تروفي ان طرافاي كومون ايميغري كندا. وانتم ما عليكم الا تبارطاجيو وتشيروا مع صحابكم مع العائله ديالكم اللي يلقى شي حاجه الله يسهل عليه ولا يكمل عليه. نختموا لا فيديو، الله يسهل عليكم والله يكمل كل شيء، ولا بروشين فيديو ان شاء الله.